ارميني وبس. بعرفك كفو يا قلبي، ما بدي جربك أنا. الواحد بجرب شخص ما له مجربه ما بيعرفه. أنا بعرفك وضامنتك كما أني ضامنة حالي. شلون أنا ضامنة حالي هيك بدون ما أجربك؟ والله أنت كفو، بعرفك كفو كفو زود كمان. انتو بتعرفوا شي وأنا بعرف شي. أنا بتعب على الحساب ونفس الوقت بطلع مراحل، أنا بقضي مراحل بالحساب مش دغري. يعني لا ببلش من ال D، بعدين لل T، بعدين لل P، بعدين لل A، بضل بطلع. مو ما بيخلوني، كل ما بوصل لل P بيطير طيروني. هاي شغلة. تاني شي حسابي بضل بتعب عليه أسبوع، يلا ينعرف، يلا الناس تتابعني، يلا ألعب، يلا أترزق. يعني وقف حال وقطع رزق. أنا بس أنقهر بجيب قطتي. تفضل تقييم سلوكات. انتوا بتعرفوا الحساب الجديد شو بصير فيه؟ الحساب الجديد بضل بيجيني تقييد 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 تقييد. شو هي طالعة؟ شيلها عم تبعتلي لأنه عندي تقييد، يمكن ما بعتتلي. جاي. لا حذروا لي الهدايا، شفتوا؟ انتبهتوا ليش أنا بكره الحساب الجديد؟ انتبهتوا؟ عرفوا ليش أنا بكره الحساب الجديد؟ كل شوي تقييد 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 تقييد. ما قلت لك اعمل لي حساب أمريكي، اعمل لي إيميل واعمل لي حساب أمريكي على الإيميل بلا.